السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله يكون نهاركم مزيان. هانتوما جبت لكم اليوم فيديو جديد، جيت نشارك معكم ندير معكم واحد الحوته معمره. تجي مقادير بساطين ومقادير اختياري، وكاين بزاف ديال المقادير كل واحد باش يبغي يدير. انا غنوجد معكم المقادير ديالي، غنحكي لكم الطريقه والمقادير مع بعضياتهم كي غتشوفوا معايا هنايا. اليوم غنعمر معكم هاد الحوته كي تشوفوا معايا هنايا بهذا الحجم. نتوما اي نوعيه ديال الحوت عندكم، اي حجم على حسب مفردات العائله ديالكم. ودابا نبدا معكم، غتشوفوا معايا كلشي بالتدريج. بسم الله نبداو. انا بغيت نطول عليكم الفيديو، ندير معكم المقادير وطريقه ديال التحضير في نفس الوقت. وهانتوما غنبداو وغتشوفوا معايا. هانتوما نبدا معكم. عندي هنا القزبر، عندي هنا الثومه، عندي الحامض مرقد، غنضيفهم مع بعضياتهم بهذا الشكل. ضفت القزبر وعندي الحامض هذا مرقد والثومه. غنضيف التوابل، عندي الابزار، الخرقوم، العطريه ديال الحوت، سكينجبير، هانتوما. عندي الكمون، غنضيفهم بهذه الطريقه كي تشوفوا معايا هنايا. التوابل مع بعضياتهم. هانتوما العطريه اللي ضفت، نعاود لكم جميع العطريه اللي ضفت: سكينجبير، الابزار، الخرقوم، القزبر حبوب، العطريه ديال الحوت، الكمون. هادوما العطريه اللي ضفت، كاملين العطريه ضفت منهم شويه شويه بهذه الطريقه. ودابا غنضيف الحار اختياري، كاين اللي ما تيعجبش هو تيجي في الحوت زوين. عندي نص كاس الحامض معصر. غنضيف الزيت البلديه، هانتوما نص كاس ديال الزيت البلديه. كاين اللي تيقول انا ما تعجبنيش الزيت البلديه، يقدر يضيف الزيت عاديه نباتيه، كل واحد والاختياري ديالو. كذلك غنضيف معكم معلقه صغيره ديال الصوصه، اختياري، اللي بغى يضيفها اللي ما بغاش يضيفها. انا تنقول لكم، ولكن الاختياري كل واحد شنو بغى يدير، كل واحد شنو بغى يدير على المقادير. انا تعطيكم غير المقادير ديالي، وانتم اختياري شنو تنوعوا. راه الطبخ انواع واشكال، كل واحد شنو تعجبو ينوع. وانتم غنجانس المقادير مع بعضياتهم. انا بغيت نشارك معكم الغديوه ديال الحوته، مقادير بساط اللي عندي موجودين غنشاركهم معكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم. صح هاد المقادير زوينين وتيخرجوا الحوته مزيانه، وانتم غتشوفوا معايا. وهانتوما هادو هما المقادير. وغنهزوا الحوته وغنشرملوها بهاد الطريقه المحلوله بهذا الشكل كي تشوفوا معايا هنايا. غنشرملها معكم. هانتوما انا حبست الفيديو ورجعت عندكم. انا شرمت الحوته بهذه الطريقه. نسيت ما قلت لكم الملحه، ولكن انا ضفت الملحه غير شويه لان حامض مرقد نتوما عارفينه مالح. وتتشريت هاد التغميره ما غاديش تسيبوها، غتخليوها باقي غنحتاجوها. دابا غنكمل معكم وتشوفوا معايا. هانتوما دابا انا عندي الشعريه الصينيه، درت لها الماء طايب بهذا الشكل وغنضيفها في هاد المقادير. انا ضفت الشعريه الصينيه. انا عندي هنا الكفته مشحراها بالزيت البلديه، وشويه ديال الملحه وشويه الابزار وشويه القزبر حبوب بهذه الطريقه. وعندي هنا الزيتون مقطع، نتوما اختياري، اللي بغى يضيفو اللي ما بغاش يضيفو تيجي زوين. عندي هنا الجلبانه طيبتها في الماء مسلوقه مع شويه ديال الملحه. غنضيف معكم فلافل الالوان، عندي حمراء خضراء شويه صفراء، يعني داكشي مخلط. نتوما اختياري. عندي اوراق سيدنا موسى خصهم يكونوا مغسولين ومنقيين، وغنضيفهم بهذه الطريقه. وغنجانس المقادير بهذا الشكل مع التغميره مزيان. انا نحبس الفيديو باش ما نطولش عليكم، باش يجيكم فيديو قصير حلو مزيان، باش اي واحد يقدر يتفرج له. نتوما بهذه الطريقه نجانس المقادير مع مزيان ونرجع عندكم. هانتوما انا درت الحوته في الصينيه ديال الفران بهذه الطريقه. وانا عندي الحشوه غنعمر بها الحوته بهذا الشكل كي تشوفوا معايا هنايا. غنعمروها مزيان، هانتوما غتشوفوا معايا. وانتم تبارك الله عليكم كاملين تعرفوا تعمروا الحوت. هانتوما بهذه الطريقه انا عمرت الحوته، الحشوه سدتها في الجنه بهذه الطريقه، وغتشوفوا معايا نكمل معكم. هانتوما بهذه الطريقه انا درت له شرائح الحامض بهذا الشكل، ودرت له الثومه بهذه الطريقه كي تشوفوا معايا هنايا. ودابا غنديرو يطيب في الفران. غنغطيوه بالكاغط الفرن باش ما يتحرق ليناش. غنخشيوه في الفران طيب. هذيك الساعه نجي نكمل معكم.
وتشوفوا معايا النهايه ديال هاد الحوته اللي طيبت معاكم. يلا ونتلاقاو. نسيت ما قلت لكم قبل ما تخشيوه في الفران دهنوه بشويه زيت البلديه بهذه الطريقه، ترشوه بهذا الشكل كامل. ساعات ديروا في الفران يطيب لكم على خاطره، والحراره تكون مهيله، تخليوه يطيب على خاطره على حسب نتوما فوقاش وجدتوه. يلا هما من سالينا الحوت خرجناه من الفران. هانتوما بهذه الطريقه كيفاش يجي طايب ومحمر بهذا الشكل، كيفاش يجي الصراحه الضغميره ديالو رائعه من عمرناه. شوفوا معايا ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم المقادير اللي وجدت معكم فيه. وشفتوا معايا مقادير جد بسيطه موجودين في اي بيت، وانا حبيت نشارك معكم هاد الحوته اللي دوزت معايا اليوم الغدا، وقلت نشارك معكم الروتين ديالها اليوم، ونتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم. تنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، الاشتراك ديالكم تديروا في القناه ديالي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو ديال الغدا اللي درت معكم اليوم. تشجعوني بالتعاليق ديالكم، هما تيخليوني نزيد ديما لقدام، وبحال ما درتوا لي ديال التعاليق تنفرح بزاف، تنعرف بان تتبعوني وتتشجعوني. واخا تخليو لي غير وضع، واخا تخليو لي غير هكا اي حاجه كلمه ما تعرفش يكتب لكم، ما تعرفش نكتب اي حاجه تخليوها تنفرحها منكم. شكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم. تنشكر الناس القدام اللي في القناه ديالي، الشكر جزيلا، وكذلك الناس الجداد اللي دخلوا القناه ديالي تنشكرهم بزاف على المتابعه ديالهم، التشجيع ديالهم، تيبانوا لي في التعاليق ديالهم. تنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، وكنقول للناس الجداد اللي دخلوا القناه ديالي باش يوصلوا اي جديد يفعل الجرس. شكرا لكم جزيلا. وهانتوما النهايه ديال الحوته بهذه الطريقه كي تشوفوا معايا هانتوما. ونتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم ونالت الاعجاب ديالكم. تنشكركم بزاف على المتابعه وكذلك على التشجيعات ديالكم. هانتوما نبينها لكم مزيان. هانتوما بهذا الشكل. هانتوما الحامض اللي تندير فوقو كيفاش تيجي ملي تيطيب مع الحوت تيجي زوين. الى اللقاء في الفيديوهات اللاحقه ان شاء الله، تشوفوا مني اي جديد ونتلاقاو. كذلك اي حاجه بغيتو نديرها لكم تخليوها لي في التعاليق، واي سؤال مرحبا بكم. الى اللقاء.